السلام عليكم البنات، كي دايرات الغاليات على قلبي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، في احسن الظروف، وتكونوا نشطات فرحانات الحمد لله. المهم البنات، اليوم بغيت نشارك معكم كاب كيك، يعني مادلين بحال كاب كيك. المهم البنات، انا غادي نشارك معكم كاب كيك كيجي رطب وكيجي واعر، تقريبا كيشبه اللي كيتباع في المحلات الكبرى. المهم البنات، غادي نوريكم المقادير، ومن بعد نوريكم الطريقه ديال هاد كاب كيك، والسر ديالو اللي كيجي، السر اللي كنعطيه انا باش كيجي زوين. المهم البنات، انا غادي نبدا بالمقادير. عندي هنا البنات 3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق. انا الدقيق راه مغربل كما كيبان لكم. عندي هنا كاس ديال ياغوت النكهه اللي بغيتو. عندي هنا كاس ديال العنبه ديال سنيده، وهنا كاس ديال الزيت، وهنا عندي 4 ديال البيضات، وعندي هنا قبيصه ديال الملح، وهنا عندي معلقه ديال الخل، وهنا عندي 2 خمارات حمرين من وزن 8 غرام، وهنا عندي فانيا وحده. هادو هما المقادير البنات. المهم البنات، دابا غادي نبدا معكم الطريقه. كناخذوا الاناء، كنهرسوا البيض، كنضيفوا ليه كاس سنيده، كنضيف قبصه ديال الملحه، وكنضربوا بالضراب الكهربائي. بالنسبه للضرب الكهربائي البنات، اللي ما عندهاش الضرب الكهربائي كتكتفي غير بالضرب اليدوي، يعني ماشي مشكل، ماشي ضروري يكون الضرب كهربائي. كنضيفوا البنات الزيت وكنستمروا خلاص. كنضيفوا الخل، قلنا معلقه كبيره ديال الخل، كنضيفوا الياغوت النكهه اللي يعجبكم. انا خديت هنايا ياغوت اناناس، وكنعاود نحركو من بعد ما خلطنا الخليط البنات. كنضيفوا، قلنا 2 كيسان ديال العنبه ديال الدقيق، كنضيفوه تدريجيا، كنديروا عليه خماره. انا غادي نشد باش نغربل الخماره كما سبق ليا. كنقول لكم ديما الخماره ضروري وكتغربل حتى هي كيكون فيها دوك الحبيبات بحال الشكل ديال الدقيق. وكنبداو نحركو حتى كنخلطو هاد الدقيق مع الخليط ديالنا. كنزيدو نضيفو الدقيق، وكنضيف معاهم
الفانيلا باش كتخلي باقي ديك الريحه في تاع الفاني في الاخر. المهم البنات دابا كنخلط الدقيق مع الخليط. كما كتشوفوا البنات هذا هو القوام ديالها كما كتشوفوا. المهم البنات منين خلطنا كاب كيك ديالنا ودرنا لها الدقيق ولات على هذا القوام هذا، دابا البنات غادي نغطوها بالسلوفان. كما كتشوفوا البنات غادي نغطيها بالسلوفان. وغادي نحطها في الثلاجه مده نصف ساعه. يلا البنات منين تدوز نصف ساعه نتلاقاو ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات منين خرجنا الخليط ديالنا من الثلاجه يعني بحال كي يخمر، كناخذوا البنات كناخذوا هاد الطاوه ديال كاب كيك وكنديروا فيها هاد الكويغطات هادو كما كتبان لكم. نعطيش كي كاميرا. كناخذوا البنات ملعقه ديال هكا كنفرغوا الخليط ديالنا وسط كويغطات. هي راه ملي كتدخل الثلاجه كتبقى بحال معلكه. شفتوا البنات ها يعني راه ما غاديش تعذبكم. المهم البنات انا غادي نبقى مستمره على تنعمر هاد الكويغطات ديالي ونتلاقاو البنات. كما كتشوفوا الحبيبات ديالي منين عمرت الكويغطات وغادي نديرهم دابا في الفران على درجه الحراره 180. وهنا البنات باقيه ليا العجينه كما كتشوفوا. غادي نعاود نغطيها بالسلوفان وغادي نخليها حتى طيب ليا هاد الطاوه هادي ونحيدها وعاود ندير الكويغطات وندير الخليط اخر. يعني راه ما يوقع ليها والو لان انا كنتوفر غير على هاد الطاوه بوحدها. ان شاء الله نزيد وحده باش تكون العمليه مسربيه. المهم انا عندي غير هاد الطاوه والخليط راه شاط ليا وغادي يطيب كما قلت لكم طيب هادي ومن بعد ندير هادي. المهم هادي انا غنغطيها بالسلوفان. كما كتشوفوا الغزالات ديالي هذا هو الشكل النهائي ديال كاب كيك ديالنا. كيجي غزال وكيجي مفشفش وكيجي طاله كما كتشوفوا نتوما البنات. كله شكل واحد. جربوه البنات راه غادي يعجبكم. بالنسبه للتزيين انا درت ليه صوص كراميل، لاصوص ديال كراميل وفيرميسي. نتوما على حسب الرغبه اللي بغيتو اللوز بغيتو الجنجلان بغيتو. المهم نتوما اللي متوفر عندكم في الدار. اللي بغيت نقول لكم البنات راه كيجي غزال وكيجي زوين للفطور
زوين للدراري اللي غاديين للمدرسه، كنعطيهم الكوتي ديالهم لانهم كيخرجوا للاستراحه، كيخصهم ما ياكلوا في الاستراحه. ما كاين ما نحسن من الحاجه اللي طيبات في الدار خير من تاع الزنقه. هذا ما كان البنات اللي بغيت نقول لكم عاود. المهم هذا القياس، داك القياس ديال دوك المقادير خرجوا ليا 22 حبه، يعني 22 كاب كيك اللي كتخرج، يعني راه الخير والبركه. يلا البنات الحبيبات ديالي، هنا كنودعكم وكنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش لايك. ويلا حتى الفيديو القادم ان شاء الله.